في وزارة الاتصال واعيين بهذا التحدي، وبدينا الحمد لله كاين شراكات مع إطارات، يعني نادي الصحافة في الصحراء، كاين شراكة مع نادي المنتجين في الصحراء، كاين شراكة مع مركز الصحراء للإعلام والدراسات والأبحاث. هاد الشراكات كلهم وحضورنا اليوم كلهم كيجسدوا الإرادة القوية ديال وزارة الاتصال لأنها تدعم القدرات. الرسالة اللي بغيت ندوز هو الإخوان، صحيح أن مهنة اللي نتوما فيها مهنة المساعد وحنا كنحسوا بكم، وكنعرفوا بأن كاين إكراهات لا في الدعم العمومي ولا في الموارد ولا في المداخل ولا في التقنين، كاين بزاف الإكراهات. من يؤمن برسالته راه عليه أن يناضل، وكاين بزاف ديال الطرقان باش يناضل، ينتمي لإطارات وطنية، يتحد إطارات محلية، يعرف القوانين المؤثرة ويتفاعل معها، يكون حاضر بقوة، لأن باش يوصل الأهداف، ماشي بالهروب. اللي كيأمن بالرسالة هي ماشي سهلة، ولكن رسالة شريفة، عليه أن يتسلح، عليه أن ياخذ المعركة ديال مع نفسه أولاً، وباش أنه يوصل المهمة ديالو ويشرف مهنة الصحافة اللي هي مهنة نبيلة. وشكرا لكم.